جمهور الزمالك العظيم لنا الله، وملناش غير ربنا. ملناش غير ربنا. أول قرار بعد المهزلة اللي شفناها من لعيبة نادي الزمالك النهاردة دي، أول حاجة إقالة الجهاز الفني، تصعيد الناشئين. تصعيد الناشئين لأن لعيبة الزمالك مش رجالة. لعيبة الزمالك ما فيهاش راجل. الكل مش هفرق، لعيبة الزمالك مش رجالة. ان انت تبقى الشوط الاولاني ونازل في مباراة قمة ونازل وعايز تقلل الفرق مع الاهلي ومفيش دافع. لعيبة الزمالك ما عندهاش دافع. ما عندهاش دافع انها تجيب جول. مش عارفة تروح للمرمى، مش عارفة تعمل هجمة طول الماتش. شوط اول مفيش خالص. شوط اول سجال. الاتنين خايفين من بعض. لعيبة الزمالك نازلة خايفة اكتر. الاهلي في الشكل الهجومي بيبقى احسن. الاهلي راح بكورتين. كورة قفشه اللي جت فوق اللي جت عاليه، والكره الاخيره بتاعت حمدي فتحي اللي ربنا سترها علينا وجت في العارضه وخرجت بعد ما خبطت وجريت وخبطت في حمدي فتحي. فين بقى يا راجل؟ الشوط الاول الاهلي يعني بيأمن دفاعه. بيأمن دفاعه صح. واحنا نازلين خايفين يخش فينا جون. احنا لعيبه الزمالك ابطال الدوري الموسم اللي فات والموسم اللي قبله بشويه ناشئين خايفين. القيد فتح، جبنا صفقات كلها في شنك. مفيش ولا صفقه واحده نقدر نقول عليها عملت الفارق. صفقات كلها في شنك. مصطفى شلبي النهارده كل الكور مقطوعه، كل الباصات مقطوعه. مفيش كرة، حتى الكرة اللي عدى بيها وقع. يعني حتى الكرة اللي شفناها عدى بيها بدل ما يعملها وقع. ده عايز يجي يخش. مصطفى شلبي بيلعب غصب عنه في الزمالك. احنا جبناه ليه؟ احنا جبنا اللاعب ده ليه؟ لاعب بيقول لك امنية حياتي العب للاهلي، احنا نروح نجيبه ليه؟ ليه؟ ابراهيم النضاي ده فين؟ هو ايه؟ خد طلقة في رجليه؟ فين لعيبة الزمالك؟ فين يا جدعان ابطال الدوري؟ فين اللي عايزينهم ياخدوا افريقيا؟ فين بقى كل ده؟ لعيبة الزمالك الشوط الاول مفيش غير كرة دونجا. الشوط الاول الاهلي كان اخطر في لعبتين وربنا سترها معانا في الكرة اللي جت في الاخيرة دي بتاعت حمدي فتحي. حمدي فتحي الشوط الثاني نجم الماتش. حمدي فتحي نجم الماتش، مشارك في الثلاث اجوان. حمدي فتحي الشوط الثاني نازل، ولعيبه الاهلي كلها نازله عارفه هي عايزه تعمل ايه على التفاصيل صغيره. بلعب كولر بيلعبنا على الاخطاء. حسين الشحات لحمدي فتحي يستلمها على صدره وبعد كده بدماغه ويديها للهارب ويحطها جون، واحنا واقفين نتفرج عشان يطلع لنا لساننا ويقول لنا انا جبت انا مظلوم، انا بريء. بيجي يطلع لنا لساننا بيقول لنا انا لعبت وجبت فيكوا جون. لا، وهو خارج بيقول لي محمد شريف هتنزل تجيب جون، ونزل جاب جونين. لعيبة الزمالك فين؟ لعيبة الزمالك فين في الهجوم؟ مفيش خالص. لعيبة الزمالك ملهاش شكل هجومي خالص. مفيش فرصة واحدة طول المباراة تقول ان احنا هنجيب جون اصلا. اول تغييرتين، اول نصيبتين عملتهم يا فريرة. اول نصيبتين عملتهم بتسحب حمزة المسلوسي وعمرو السيسي. يا راجل حرام عليك، حرام عليك. روح يا فريرة. مش انا قلتها من الماتش بقى، روح يا فريرة. خلاص انت جبت كل ما اخرك. انت خلاص. بدل يعني انت متعادل 0-0 وعايز تكسب، بدل ما تنزل واحد يلعب لك على الهجوم بتنزل لي جوز مدافعين. وجوز مدافعين لبسونا في حيطه. الزناري اتسبب في الجول التاني. عمر جابر مش لاقي نفسه. بدل ما طلع مصطفى شلبي اللي مش من اللي مالوش وجود خالص، ومطلع حمزه المنصوصي وعمرو السيسي الاتنين اللي واقفين على حيلهم في الملعب. يا راجل حرام عليك، حرام عليك يا عم فريرة، حرام عليك يا مستر فريرة. بروفيسور ايه ونيلة ايه بقى؟
بروفيسور ايه ونولة ايه؟ تغييرات كلها ودتنا في داهية. الاهلي نازل الشوط التاني وعارف عايز التلات نقط، عايز يخلي الفرق 8 نقط ما بيننا وما بينهم. الاهلي عمل كل حاجة في الشوط التاني، بيلعب على مزاجه، بيجيب اجوان زي على مزاجه. لعيبة الزمالك الجول الاول والجول التاني والجول التالت، واحنا فين؟ احنا فين يا لعيبة الزمالك؟ ربنا ينتقم منكم بحق جاه النبي، ربنا ينتقم منكم. روحوا، ما تلعبوهاش تاني، مالكوش فيها اللعيبة كلها. زيزو خارج الخدمة، امام عاشور عايز يجري بالكورة. لعيبة الزمالك فين؟ الله ينتقم منكم، حرقتوا دمنا بعد ما كنا بنغني لكم وبنهيص لكم ونقول ابطال عالمين يا مش عارف ايه. كده في 4 مطوشة ولا 5 مطوشة الدنيا اتقلبت. ومن اول الموسم اصلا الزمالك شكله مش حلو، كان بيكسب بس شكلنا مش حلو. نتغلب من اسوان ونتعادل مع الاتحاد ونتغلب من بيراميدز ضربات الجزاء وبيراميدز مطرود منها واحد، والنهارده بتختم بالاهلي ب3. يا جدعان حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. صفقات فاشله كلها، صفقات فاشله كلها. لعيبه الزمالك مش رجاله. لعيبه الزمالك، انا مش هقول غير كلمه واحده بس، بطالب من مجلس الاداره يطلع الناشئين ويقيل مستر فيريرا ويروح بلدهم. وشكرا على كده. نتمنى القادم افضل. افريقيا اللي هنروحها، افريقيا اللي هنقول افريقيا زمالك. لنا الله، لنا الله، جماهير الزمالك ملهاش غير ربنا. السلام عليكم.